صباح النور، صباح الخير، نهاركم مبروك. الله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو، الله يتسر لكم الامور، الله يدوز نهاركم بخير وعلى خير. ودعوا معايا بالدعوات ان شاء الله. انا غادي ان شاء الله نصلي ونمشي للطبيب ان شاء الله باش نبدا الحصة ديالي. تهلاو في ريوسكم وراكم عزازين وغاليين وحبابي وخوتي ووالديا. الحمد لله الحمد لله. واخا ما تيتشافوش الفيديوهات، واخا mais تنقول واحد الكلمة، ربي كبير، فوت امر الله. تنطلبكم ديما وتنترجاكم ديما حق رجاي في الله والنبي رسول الله. الله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، والله يحقق لكم كل الامنيات ديالكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم، واحتراماتي لكم. هذا الفيديو ديال الفجر، يا ربي تحقق لكم كل الامنيات ديالكم، الله يشافي كل مريض هو مريض. وهذيك السيدة اللي حطت لكم الحالة، اللي حطت لكم هذيك السيدة، اللي يقدر يعاونها يعاونها، واللي ما بغاش يدعي معاها ويعيط عليها ويسول فيها. هادشي اللي نقدروا نقولوا. وربي هو الرزاق، وربي هو الغني، وربي محد بنادم مازال عايش في الدنيا، محد رزقو كاين. من نهار اللي تقطع رزق، نهار الروح ديال بنادم غتمشي. والحمد لله دايم الا وجه الله هو اللي دايم. والله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، والله يشافي كل هو مريض، شافي خويا رشيد حتى هو، وشافي امه محمد يا رب، وتسر لكم الطريق ودوز صباحكم بخير. ايوا هادشي اللي غنقدر نقول لكم. راه خيركم سابق فيا وما غنساش خيركم. واحتراماتي الناس اللي دخلوا عندي جداد، مرحبا بهم، حسن بهم الشرف والدعوات ديالكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم. الله يتسر لكم امور، الله ينور لكم كل طريق، واحتراماتي لكم. فضل الله ليس عمران، وراكم عزاز وغاليين، وما ننساش خيركم. والله يدوز صباحكم بخير، الله يتسر لكم امور، الله يدوز نهاركم بخير وعلى خير. وش نقول لكم، نشارك معكم كويز داتي ديالي، يلا نشاركو معكم. انا صبتوني عندي غير قهيوه، شيتي قهيوه ياك. انا باش نصلي دابا بغيتو اتاي، توحشتكم الله الا توحشتكم. ايوا دعوا معايا بالدعوات ديالكم صافي. يلا انا غنخليكم على خير، والله يدوز صباحكم بخير وعلى خير، الله يتسر لكم امور، وراكم عزازين وغاليين، وراكم ديما في قلبي وتنبغيكم وديما تنبغيكم. يلا نوضوا نوضوا وقت الفجر يا الامهات، يلا نوضوا ما تعكزوش ما تعكزوش. والحمد لله الحمد لله، ربي كبير وما تيخيبش العباد ديالو، ومحدي في الدنيا محد ربي ما تيخيبنيش. تسناو بلاتي نمشي نجيب واحد الحاجة، نسيت بغيت ندير قهيوه قبل ما نمشي. يا راه ممنوع عليا قهيوه، بحق ما عندي ما ندير. ايوا اليوم يديروا لي الريجيم، يديروا لي كلشي، بحق انا ما نقدرش فهمتيني. تنبغي نعيش حياتي، ولا بغات تجي الموت تجي فهمتيني، كما تنقول ديما، ولا بغات تجي الموت تجي. هادشي تنقول، وربي كبير وربي ما تيخيبش العباد ديالو. الحمد لله محدي في الدنيا، محد روحي مازال محطوطة، محدي الحمد لله معايا الناس ومعايا قلوب الرحيمة، وما تنكرش حتى خير ديال شي حد. والله يسامح علينا ويسامح على أمة محمد يا رب. واللي تيقول شي كلمة سيئة أنا مسامحو دنيا وآخرة، وربي ما تيخيب كل واحد. وهادشي اللي نقول لكم، ورا الأمهات راكم في القلب وراكم عزازين وغاليين. ودابا راه مبقى لي والو، خصني نوض نصلي باش نوض نمشي ان شاء الله، بحال نشد البلاصة ديالي ونمشي شي عاوتاني شحال يقولوا مراق، دير هادي دير هادي دير هادي. ايوا هادشي علاش لا صبت كيف نصور لكم فيديو، راه نصور لكم في وسط l'hôpital. لا ما صبتش. حيت عارفين l'hôpital ممنوع باش انا نبقى تصور الفيديوهات، حيت ملي تنصور des vidéos هذاك النهار دار فيا ال sécurité. نشوف لا صبت كيف ندير راكم غنصور لكم، ما صبتش كيف ندير تنتشافوا من بعد ونحط لكم الوراق ديال الطبيب ديالي. وهادشي نقدر نقول لكم، احتراماتي لكم والناس اللي واقفين معايا ومساندين، الله يساندكم. بسم الله، هادشي اللي نقدر نقول لكم، ونهاركم مبروك وصباحكم مبروك، ودعوا معايا بالدعوات ان شاء الله، الله ييسر لكم امور، والله يدوز هاد الصباح بخير وعلى خير، والله يطول لي في عمركم، والله ينصر سيدنا وشافي أمة محمد يا رب، ويتسر الله طريقكم. وصلوا على رسول الله، صلوا على حبيب الله، صلوا على سيدي محمد الحبيب. الحمد لله. استنوني انا جاي. هنا الأمهات، هنا رجعت عندكم. يلا نوض باش نصلي ركعات. مشيت مع كنت هذا الحمد لله، نضت خملت الدويره وقديت وسيقت الدنيا وجمعت. راه نت بكري، انا نت بكري وخملت الدنيا وسيقت كل شيء باش بقى لي الدنيا نقية، فهمتيني. ايوا وان شاء الله باش نوض نمشي للطبيب، حيت خصني نعول على راسي الحمد لله. والحمد لله، وبغيت الدعوات ديالكم في هذا الفجر، الله يعطيكم الستر ودعوا معايا، الله ييسر لكم اموركم ديما في القلب، وتنبغيكم، تنموت عليكم، تنتسطى عليكم. يلا وما عندي ما نقول لكم، تبارك الله عليكم. انا راكم ديما في القلب، وديما عزازين وغاليين، وديما تتبغوا لي الخير، يا وجه الخير يا وجه النور، تبارك الله عليكم. هادشي اللي نقدر نقول لكم. انا دابا نحط لكم ان شاء الله من نمشي لبشت l'hôpital، صبت كيف ندير نحط لكم، ما صبتش كيف ندير تنصب كيف نتسلت ونصور لكم هداكشي. صافي، يلا تهلاو في راسكم، وراكم ديما في القلب، وراه تنبغيكم، ودعيو معايا بالدعوات، وراه تنبغيكم، وما تقلقوش مني. انا عارفين متى نكون معصب وداك الشيء راه مش لخاطري، راه الدوايات اللي تيلعبوا عليا، راني مريض وعالم بي الله. وش نقول لك، تنفكر 100 تخميمه وتخميمه، والحمد لله مثل حيا الله نهار جديد. هذيك هي الدنيا ما فيها، هذيك هي الدنيا ما فيها. يلا خليتكم على خير، وصباحكم مبروك، والله يدخلوا عليكم باش ما تمنيتيو، والله يتسر لكم امور، والله يتسر لكم كل طريق. هادشي اللي نقول لكم، وبغيت الدعوات ديالكم في التعاليق ان شاء الله، وراكم ديما في القلب، وراكم تنبغيكم، وعارفين تتبغيوني تنبغيكم حتى انا، وشكرا لكم، حسن لي بكم الشرف. هادشي اللي نقدر نقول لكم، وانا جهدي وجهد الله حطيت لكم هاد الفيديو، وتا نتوما شوفوا les vidéos ديالي، الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم الوالدين، ما تخسروا عليا والو. الا شفتوا les vidéos ديالي حطوهم كاع، ما تشوفوش فيهم كاع الا ما بغيتوش. الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم الوالدين في هاد الفجر. شوفوا لي الاشهارات وداك الشيء، خليو داك الشيء يدوز الاشهارات وداك، الله يعطيكم الستر، غير باش نتنفع بهاد القناة. انا راه ما بغيتش كاع ما تعاونونيش نتوما، عاونوني بالقناة ديالي، عاونوني شوفوا لي الفيديو ديالي، كاع ما تعطوني حتى ريال. هاد القناة هي تقدر تخلص عليا ودير لي وتخلص الكرات، والكرا جاني هاد الضو جاني. الله يعطيكم الستر، الله يرحمكم والدين، ما تنبغيش نشكي عليكم، الله يرحمكم الوالدين، وصلوا على رسول الله. شكرا.